اكثر واحد كيتمرقن بالمغاربه دابا هو ابراهيم دياز، هذا هو الريالي هذا. علاش؟ باش نشرح لكم، ابراهيم دياز دابا حتى دابا باقي عنده الحق يلعب مع المنتخب المغربي، كما انه باقي عنده الحق يلعب مع المنتخب الاسباني، حيت هو دابا عنده جنسية على حسب ما كنظن مزدوجة او لا اسبانيه. ولكن دابا كاين اخبار كيقولوا من شحال هادي شي شهرين ولا ثلاثة هما كيقولوا انه غيحول الجنسية باش يولي يلعب مع المنتخب المغربي. ولكن هاد الهضرة دي بان ليا ما منها والو. علاش؟ لان خونا كيتسنى اللائحة ديال المنتخب الاسباني، كيتسنى واش اسبانيا يعيطوا ليه ولا لا. وحنا دايرنا احتياط. هادشي اللي بان ليا. علاش هادشي اللي بان ليا؟ حيت vraiment لو كان باغي يلعب مع المغرب لو صافي اختار يلعب مع المغرب بحالو بحال بزاف ديال اللعابه، غيبدل الجنسية ديالو ويجي يلعب مع المنتخب المغربي. واخا يقدر ما يجيش يلعب معنا دابا في البداية ديال الكان، ياك في هاد الماتشات هادو تاع البداية ديال الكان ممكن، ولكن يقول لك بحال زياش بحال حكيمي، يعني انا باغي نلعب مع المنتخب المغربي ولكن ماشي دابا، باغي نلعب ماتشات مع الريال لانني يلاه جيت ومن بعد نجي نلعب معاكم. خونا كيتمرقن بينا بالرجوله. هادشي اللي بان ليا. علاش هادشي اللي بان ليا؟ لان اسبانيا دابا نشرح لكم واحد الحاجة، هو بان ليا انه كيتسنى مكالمة من اسبانيا، كيتسناهم يعيطوا ليه في اسبانيا، كيتسنى المدرب ديال المنتخب الاسباني يحطوا في اللائحة ديالو. في حاله غيخلينا حنا كخيار اخير، فهمتي؟ حنا هما ال banc de touche، حنا هما الخضرة فوق الطعام. في حاله يعني بقى لانه عطاهم فرصة وما عيطوش ليه المرة اللي فاتت، دابا غيعطيهم فرصة مرة اخرى. الا عيطوا ليه يلعب في المنتخب الاسباني يقدروا يعيطوا ليه دابا، لان لامين يامال كنظن مضروب، donc الا عيطوا ليه دابا يلعب في اسبانيا فهداك الشيء اللي بغى. ما كونفوكاوش وما عيطوش ليه يلعب في اسبانيا فغادي يبدل الجنسية وديك الساعة يختارنا حنا. وانا بالنسبة لي اللاعب اللي غيدير لينا هكا ما ديما نديرو به باش نكونوا واقعيين. علاش؟ لان اللاعب اللي كيخليك كخيار اخير ما كيبغيش هذاك المنتخب. راه شفنا في كاس العالم كيفاش اللعابه اللي كيبغوا المغرب، حيت كلهم كيبغوا المغرب، كيفاش تقاتلوا، امرابط ولا زياش ولا مضروبين وكيتقاتلوا. هذا دايرنا خيار اخير، يعني رشقات ليه هو هذاك، ما رشقاتش ليه، يعني كونفوكاوه وعيطوا ليه في اسبانيا هو هذاك، ما كونفوكاوش وما عيطوش ليه في المنتخب الاسباني نمشي نشوف واحد البلاد اخرى هكا راه منظمين كاس العالم وتما منتخب قوي. وانا بالنسبة لي هذه اهانه لينا صراحة. الا كان التفسير ديالي صحيح فهذه اهانه بزاف. مالو شكون هو كاع ميسي نبقاو نتسناو كريستيانو؟ والله الا حشومه صاحبي وحق الرب. نتمنى الجامعة الملكية تخرج بشي توضيح، لان حتى دابا غير الصحف هما اللي كيتضاربوا مع بعضياتهم. الصحف الاسبانية كتقول هضره، كتخرج الصحف المغربية كتقول هضره، ولكن الرسمي والاكيد هو ان المغرب مازال ما اكدش بانهم استدعوه، وربما كيحاولوا معاه هو ما باغيش كما قلت، كيتسنى تيشوف اسبانيا واش يعيطوا ليه ولا لا. وهو مازال ما دار والو في الانستغرام ديالو. كنعرفوا اي لاعب فاش كيبغي يلعب مع شي منتخب كما شفنا دار داك اللاعب ادم ازنو او غيره من المواهب الناضين، فراه كيحط الصورة في الانستغرام ديالو زعما انا راني وليت كنلعب مع هذا المنتخب. هذه اي لاعب في العالم كيديرها.